جديد اللي اليوم غنشوفوا فيه لومبلوا ريسورس في لا كونطابيليتي جينيرال بالنسبه للناس ديال السيمستر الاولى لا فاكولتي ديال ليكونومي، بالنسبه للناس اللي دايرين برونش ديال ليكونومي. دونك اول حاجه غنشوفوها في هذا الفيديو هو شنو هي لا كونطابيليتي جينيرال وشنو كنديروا فيها بالضبط، ومن بعد غنشوفوا لومبلوا ريسورس على ما نشوفوا دي فيديو اخرين ان شاء الله نشوفوا فيهم داكشي اللي كاين في لا كونطابيليتي بالنسبه للناس ديال ليس 1 حيت كاين حتى لا كونطابيليتي في السيمستر الثانيه. دونك كونطابيليتي جينيرال، شنو هي لا كونطابيليتي جينيرال اولا المحاسبه العامه؟ La comptabilité générale est une technique qui s'attache à enregistrer de façon chronologique toutes les opérations effectuées par l'entreprise pendant une période annuelle appelée exercice comptable. Donc, la comptabilité générale هي ديك التقنيه ولا لي تكنيك اللي كنستعملوا باش نورجستريو لي زوبيراسيون اللي كدير لونتربريز في العام. الا خدينا يعني اي اونتربريز كما بغات تكون لي زاشا كتشري كتبيع، يعني عندها دي كريدي، عندها دي كريونس، عندها دي ديت، عندها دي كريونس، هادشي كاع لي زوبيراسيون كاع داكشي اللي كدير لونتربريز في العام خصنا نسجلوه. شرات ماتيريال كنسجلو بلي شرات ماتيريال، باعت شي ماتيريال كنسجلو بلي باعت، شرات باتيمون كنسجلو بلي شرات باتيمون، يعني كاع داكشي اللي كدير لونتربريز في العام كنحاولوا اننا نورجستريوه. هذه هي لا كونطابيليتي جينيرال. كيفاش كنورجستريو؟ كنستعملوا دي زوتي اولا دي تكنيك، متفقين؟ ومن بعد غنشوفوا ان شاء الله اول واحد غنشوفوا هو نحطوا طابلو ديال لي زومبلوا ريسورس، من بعد غنشوفوا ان شاء الله باذن الله كيفاش غنديروا الجورنال البيلون وبزاف ديال الحوايج اللي كاينين في لا كونطابيليتي دي دوكيمون كونطابل. ولكن اللي خصني ندير في بالي ان لا كونطابيليتي جينيرال هي لي تكنيك ديالاش ديال لونجسترومون دي زوبيراسيون effectuées par l'entreprise pendant une période annuelle pendant l'exercice comptable. Donc هنا كندوي على exercice comptable اللي هو عام من 1 N حتى ل 31 12 اللي غنشوفوه اليوم في هذا الفيديو هو لومبلوا ريسورس، لانه هو لا باز علاش غنبنيو كلشي باش نقدر نكمل ونقدر نفهم لا كونطابيليتي ونفهم داكشي اللي جاي. خصني اول حاجه نديرها نعرف نفرق ما بين لي زومبلوا ولي ريسورس. شنو هما لي ريسورس؟ هو المصدر ديال الفلوس اولا سورس، كندوي على سورس طارجون. دونك لي ريسورس دو لونتربريز correspondent aux origines du flux. سورتي دارجون اولا سورتي د مارشونديز. اللي كندوي على لي ريسورس هي منين جاتني الحاجه، الاصل د الحاجه، منين جاوني الفلوس. مثلا كنلقاو واحد لوبيراسيون فيها اشا دو مارشونديز باغ شيك بونكير، شرينا دي مارشونديز بشيك بونكير، منين جاوني الفلوس جاوني من الشيك بونكير من لا بونك، اش درت بيهم؟ شريت بيهم دي مارشونديز. دونك الاصل ديال الفلوس المصدر ديال الفلوس اللي هو لا بونك هو الريسورس ديالي في هاد لوبيراسيون. Les emplois, شنو هما les emplois؟ sont les destinataires du cycle. Donc هنا les destinataires هو فين غادا ولا ليتيليزاسيون ديال لي ريسورس. كومون اوتيليزي لي ريسورس؟ كيفاش كنستعمل هاد لي ريسورس؟ هذاك الفلوس اللي خرجت من لا بونك فين ديتهم؟ شريت بيهم مارشونديز. هنا كندوي على شنو؟ امبلوا. دونك الريسورس باش نسهلها عليا انا باش ناخذها فكره بسيطه، اي اوبيراسيون الريسورس فيها هو منين جاوني الفلوس، ولومبلوا فيها هو اش درت بالفلوس. منين جاتني الحاجه واش درت بها، منين جاوني الفلوس اش درت بالفلوس. متفقين؟ دونك غنشوفوا دي زوكزومبل لهادشي. عندنا ليكزومبل الاول اكيزيسيون دان اورديناتور بار شيك بونكير. دونك هنا عندنا اكيزيسيون ديال واحد الاورديناتور شحال؟ 15000 درهم بار شيك بونكير. شرينا اورديناتور بشيك بونكير. شنو المصدر ديال الفلوس؟ منين جاوني الفلوس؟ من شيك بونكير. دونك شرينا اورديناتور بشيك بونكير. منين جاوني الفلوس باش شريت هاد الاورديناتور؟ من شيك بونكير. دونك الريسورس ديالي هو لا بونك. صافي؟ شحال د الفلوس؟ 15000 درهم. اش درت بهاد الفلوس؟ شريت بهم ان اورديناتور. اورديناتور هو واحد الماتيريال انفورماتيك. دونك منين جاوني الفلوس؟ جاوني من لا بونك. شنو درت بهاد الفلوس؟ شريت بهم واحد الماتيريال انفورماتيك اللي هو واحد الاورديناتور. دونك لومبلوا ديالي هو لورديناتور هو ماتيريال انفورماتيك، الريسورس ديالي هو لا بونك. واضحه الفكره؟ اكزومبل واحد اخر، فون دي مارشونديز 9000 درهم بعنهم. شنو 9000 درهم؟ 1 على 3 اون بونك، 1 على 3 اون سبيس، 1 على 3 كريدي. بعت دي مارشونديز. ملي غنبيع السلعه شنو غنشد؟
غنشد الفلوس. اذا شنو اللي خلاني نشد الفلوس؟ ملي جاوني الفلوس، ملي غنسولك ملي بعتي السلعه وشديتي الفلوس، الا سولتك ملي جاوك دوك الفلوس تقول لي من البيع ديال السلعه، حيت بعت السلعه. دونك الريسورس ديالي هنا هو الفونت، فونت مارشونديز. فونت مارشونديز شحال؟ 9000 درهم. هادوك الفلوس فين ديتهم؟ فين مشاو دوك الفلوس؟ من بعد ما بعت السلعه وشديت الفلوس فين مشاو دوك الفلوس؟ هذاك هو لومبلوا. شنو درت بدوك الفلوس؟ الثلث اللي هو 1/3 مضروبه في 9000 اللي هو 3000 مشى حطيتها في لا بنك. الثلث الثاني حطيته في لاكيس، كيس حطيته فاش؟ لاكيس. الثلث الثالث مازال ما خديته، مازال كريدي. وملي كنبيعو كريدي، لمن كنبيعو بالكريدي كنبيعو لمن كنبيعو للكليون. اذا كنسجلو كليون، بما ان عندي فون دي مارشونديز كريدي كنسجلو كليون. شحال؟ 3000. الا سولتك ملي جاوني الفلوس غتقول لي حيت بعت السلعه. شحال؟ 9000 درهم. فين مشاو دوك الفلوس؟ 3000 حطيتها في لابونك، 3000 في لاكيس. واحد البركه راه مازال ما عطاها لي، راه مازال كتسالها لي. هذا البرانسيب ديالها باش كتخدم، باش ما تحتاجش تبقى كل مره لوبيراسيون دابز معاها ولا خصك تحفظ. ساهله. اما نقول لك نيشان لي فونت ديما راهم ريسورس، لي زاشا راه ديما امبلوا. لي فونت ديما ريسورس، لي زاشا امبلوا. فيما لقيت اشا راه امبلوا، فيما لقيت فونت راه ريسورس. ندوزو اوبيراسيون وحده اخرى، لان كثرت لي زيكزومبل كتخليني نفهم البرانسيب. اشا دو مارشونديز 6000 درهم، لا مواتي اون اسبيس ولا مواتي شنو؟ اكريدي. دونك شرينا السلعه 6000 درهم، النص اون اسبيس، ملي كنقولوا اسبيس يعني كاش يعني لاكيس، او لو ريست اكريدي. او شنو؟ النص اللي بقى كريدي. شريت، اللي كنشري راه تما كيمشيو الفلوس. منين جاوني الفلوس باش شريت؟ فين مشاو الفلوس؟ مشاو في الشراء د المارشونديز، في لاشا د المارشونديز. فين مشاو الفلوس؟ في لاشا د المارشونديز. فين استعملت لي ريسورس؟ في لاشا د المارشونديز. شحال؟ 6000 درهم. اذا لاشا د المارشونديز هو لومبلوا بالنسبه لي. منين جاوني دوك الفلوس اولا باش خلصت هاد 6000 درهم؟ منين جاوني الفلوس باش خلصت هاد 6000 درهم؟ جاوني من لاكيس. شحال؟ النص اللي هو 3000 درهم، وداك الشيء اللي بقى راه مازال ما خلصتو، راه باقي كريدي. شكون اللي كيبيع لي بالكريدي؟ الفورنيسور. دونك انا كنبيع للكليان وكنشري من عند الفورنيسور. انا كنبيع للكليون وكنشري من عند الفورنيسور. اذا هنا في هذه الحاله كنسجلوا بان الفورنيسور مازال كيسال لينا 3000 درهم. خلصنا ليه 3000 درهم بلاكيس، و 3000 درهم الاخرى راه مازال كيسالها لينا. كنبينوا بانه هو اللي عطانا ديك المارشونديز ومازال كيسال لينا شنو؟ 3000 درهم. نتمنى تكون الفكره ديال امبلوا ريسورس واضحه. معكم اسماعيل مستور، بروف سونتر فارس. نتلاقاو ان شاء الله في دي فيديو وحدين اخرين في الايامات الجايه ان شاء الله. تهلاو في راسكم والسلام عليكم.